مساء الخير عليكم هواني مصر في جميع أنحاء مصر المحروسة، تحياتي. النهاردة هنتكلم في حلقة جميلة وهتعجب طبعا سيدات كتير جدا جدا جدا. هنتكلم عن مستحضرات التجميل، وإزاي قدماء المصريين أو الفراعنة أجدادنا ملوك وملكات مصر كانوا بيهتموا جدا جدا بالنواحي التجميلية في حياتهم، وكانوا بيهتموا قوي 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 بمظهرهم الشخصي جدا، وكانوا بيحبوا دايما يظهروا في أحسن صورة لهم. طبعا عشان كلنا نعرف إن أول من اخترع مستحضرات التجميل هم الفراعنة أو قدماء المصريين، واعتمدوا في صناعات مستحضرات التجميل على الحاجات الطبيعية كلها. ما استخدموش أي حاجة كيميكالز، وما دخلوش أي حاجة كيميكالز في مستحضرات التجميل. هنعرف في الحلقة دي النهاردة ازاي قدماء المصريين عملوا الميك اب المكياج اللي كان ايامهم طبعا ادوات الزينة. هنعرف ازاي استخدموا حاجات تمنع تساقط الشعر وصبغ الشعر الابيض. هنعرف ازاي اهتموا ببشرتهم وعالجوها وقضوا على حب الشباب في البشرة. يعني قلما تجد ملك من ملوك مصر أو ملكاتها أو عامة الشعب بشرته مثلا مش حلوة، مش نضرة، مش جميلة، فيها حب شباب، لأنهم كانوا بيهتموا جدا جدا جدا، وكانوا بيهتموا بالعناية الشخصية لأجسامهم ولبشرتهم ولشعرهم. وقبل ما أخش في الحلقة أنا عايزة أتكلم عن أولا الملكة تي. الملكة تي اللي هي جدة الملك الفرعون الذهبي توت عنخ آمون، وأم إخناتون. طبعا الملكة تي دي لما اتنقلت المهمة بتاعتها لمتحف الحضارة، شعرها موجود زي ما هو وتقيل وغزير، وما نزلتش منه شعرة ولا شعرة تساقطت. فلما اتكلموا مع علماء الآثار والخبراء في الموضوع ده وقالوا ايه سر ان الملكة تي بعد طحنتها وبعد آلاف السنين اللي مرت عليها والشعر موجود زي ما هو، قالك كانوا بيعتنوا بشعرهم اعتناء غير عادي. فتحديدا الملكة تي كانت بتجيب